ايه ده؟ انتوا مين؟ احنا ولادك. ولادي؟ لا انا ما عنديش ولاد، انا عندي بنات. استنى ايه؟ عارف الراجل اللي تحت؟ نزلنا جبنا منه البنة سحرية، جبناها انا وكارما بقينا كده. لا بقيتوا كده ايه يعني؟ انتوا بقينا ولاد اتحولتوا كده يعني؟ طب وانت بقى اسمك ايه دلوقتي؟ انا اسمي حمبوزة. حمبوزو؟ ايوه. وانت اسمك ايه طيب؟ ياسينا. ياسينا؟ ايه ياسينا ده؟ قصدك ياسين؟ لا معلش، رجعوا اللي بنا تاني ورجعوا لي تاني. لا احنا كده احلى. لا ارجعوا لي، انا عايز بناتي تاني. لا احنا كده احلى. انا عايز شوكا وكارما. كلها ايه؟ كلها. ايه ده؟ انا فهمت. فهمتي ايه؟ بتقول حاجة؟ دي بتقول طبعا. ايه؟ انا عارفة، استنى هترجمها. ماشي. شوشو ايه ده؟ شوشو نايمة. شوشة نايمة؟ ايه يعني؟ عايز ايه؟ يعني بكح. بتكح؟ انت هاتشة كوكوكية وانت مش عارف ايه وتقولك شوشة نايمة كده بتكح؟ طب اطلعي بره. بابا والنبي بقى يا بابا، انا نفسي امثل بقى. نفسك تمثلي؟ بمثل قوي يا بابا. بتمثل حلو؟ بجد؟ ده انا ما اعرفش الكلام ده خالص يا جوري. لا ده انا بمثل تحفة. طب هقول لك على حاجة نخلينا تختبرها، ماشي؟ ماشي. يلا عيطي كده يا جوجو. ايه ده؟ بيضحك صح؟ ايه رايك؟ طب اضحكي كده. ايه ده، عفريت ده ولا ايه؟ طب اقول لك على حاجه، كحي كده. طب خافي. انتوا بتضحكوا وانتوا بتخافي؟ ايه ده بتضحكي ليه؟ ايه ده؟ سنتك راحت فين؟ ضاعت. يا نهار اسود. هلعبكم لعبه جديده، جاهزين؟ جاهزين. لعبه مش عارف اسمها صلح ولا صلح. صلح. هعمل ايدي كده واللي هيضرب على ايدي بس يضرب بالراحه، هعرف ايد مين وهقول له ينزل وينزل مكاني، ماشي؟ يلا نبتدي. جاهزين يلا. بالراحه بقى. ايه ده؟ مين اللي ضرب جامد كده؟ جود. لا كارما. لا ثواني، الايد الصغيره دي ايدك انت صح؟ لا ايدك انت. تعالي رايحه فين اللي عليك الدور؟ انا عارف. خدها بقى. ايه ده بقى؟ هو بيعمل ليه كده؟ مش عارف انت بتعمل ليه كده؟ بياكل ايه ده؟ نجيب له اكل. ممكن يكون جعان، هاتيله جزر او خيار. جزر او خيار؟ اجيب له منين جزر او خيار؟ شوف لنا في التلاجة جزر او خيار. خلاص هنجيب لك اكل دلوقتي. خلاص هنجيب لك اكل قلت لك. بابا تعرف تعمل الحركة دي؟ حركة ايه؟ اوعى. غلط. ايه اللي غلط؟ اوعى. ايه ده؟ بتاعت ايدي. عرفتها. يخرب بيتي. جدو. ايه ده يا حبايبي؟ يعني ايه؟ شوف لك حل مع بابا بقى. ايه؟ بيضربكوا؟ مش بيدينا فلوس ويفضل يقول لي اطلعوا بره ويزعق لنا. ايه ده؟ بيقول لكم كده؟ انا زهقت. بيضربك يا كوكي؟ ده انا هروح اديله بالبتاع اللي انا مش عارف اسمها ايه دي. اديله بيها على دماغه دلوقتي. استنوا بقى، استنوا والله اديله كده اهو. يلا يا جدو. بابا ده ايه ده؟ ده ايه ده؟ ايه اللي في كتفنا ده؟ اللي في كتفك ده؟ ده نمر. لا ده قطة. قطة ايه نمر؟ لا قطة يا بنتي. بصي هو شكله عامل ازاي؟ ده النمر. بصي هو بياكل وممكن يعض ايدك اصلا. خلي بصي كان يعضني. احسن. طب يا رب اللي عندك يعضك يا رب يا كارما. بصي يا جدع انا جبت ايه؟ ده ايه ده؟ رش التلج. رش تلج؟ جربه. انتوا بترشوا التلج؟ هيشتغل. يعني ايه هدوس عليها تشتغل؟ لا هي هتدوس على الزرار ده. هتدوس على البتاع دي كده يعني؟ تشتغل ازاي بقى؟ ايه ده القرف ده؟ جبت لكم اللعبه اللي كان نفسكم فيها. شفتوا بقى عشان قلت لي نفسي فيها جبتها لكم. ايوه. بس انا نشوفها بتشتغل ازاي. ايوه شغاله. انا بعرف اشغلها. بصوا هي بقى ايه؟ ايه ده؟ شوف. هلعبكم لعبه، جاهزين؟ جاهزين. واحده فيكم تختار ايدي اليمين وواحده تختار ايدي الشمال. انا اليمين. انت اليمين؟ انا الشمال. اليمين ايه؟ كوكي. الشمال سموه. ايه؟ ليه ده؟ انت اللي اخترتي ايدي اليمين. يا بنتي دي اللعبه. جبت لكم ايديا. ايه انتوا عارفين ايه ده اصلا؟ ايه ده؟ ده كاندي. انا عارفه. ايه؟ كاندي. شاطره يا كوكي. ايه ده؟ كاندي. ايه؟
كاندي. ايه؟ كاندي. خلاص بقى ندوقه بقى. خلاص امشي. هات كاندي. انت عايزه ايه؟ انا عايزه دي. خدي السنان. بصوا السنان. بصوا هعمل لكم سحر. سناني ايه؟ انت يا كوكي تاخدي ايه يا كوكي؟ استنى. خدي البتاع السودا المعفنه. لا مش بحبها. لا كليها دي. لا كليها النبي عشان خاطر. النبي عشان خاطر. امسكي كده عشان خاطر. بابا قولي جوري ما تقولش الحاجه لماما. جوري ما تقولش الحاجه لماما؟ انا بتقولي ايه يا جوجو لماما؟ ده هي مره بس كانت كارما واقفه في المطبخ كسرت طبق. رحت قلت لماما بس. تاني مره. انت قلت ايه تاني؟ تاني مره كانت عند التلاجة. ده لقيت ازايز المية كلها. ليه كده يا كوكي؟ رحت قلت لماما بس. تالت مرة كانت واقفة في البلكونة وحدفت مشابك عيني. بس رحت بس؟ يعني كل ده وبس؟ بس ما تقوليش على حاجة تاني؟ جنبك. بس هي ما عملتلكيش حاجة. بصوا بقى احنا نتفق على حاجة. انت يا كارما ما تعمليش حاجات غلط تاني كتير، ماشي؟ ماشي. وانت يا جوجو ما تقوليش على ماما الحاجة عشان ما نقولكيش يا فاتن. هنقول لها ايه يا جوجو؟ يا فاتنة. لا ما تقولهاش. لا ما تقولهاش.